مشكورة هنا بغداد، هنا بغداد صوت الشعب، هنا بغداد صوت الفلاح. احنا نشكل هنا بغداد، نريد من خلالهم يوصلون صوتنا للمسؤولين. احنا كفلالية كزراعيين احنا صراحة مرت بينا ظروف صعبة حيل جدا، دعم قليل من الدولة، والآن أنتجنا وننتج، ولو اكو دعم من الدولة يعني نسد حاجة البلد الغذائية من كامل المواد يعني الزراعية، من حنطة ومن شعير ومن مخاضير ومن كل الفواكه ومن كل الشغلات الموجودة بالبلد. البلد غني بمزارعه ومساحاته وبناسه وبإنتاج فلاحه، فاحنا على نفقتنا الذاتية وعلى جهودنا الذاتية وعلى أمورنا الذاتية. الآن احنا ندعم الدولة، مو الدولة تدعمنا. احنا بالنسبه لنا المزارعين بالاخص المنطقه اللي وصلت لها تعتبر منطقه نائيه جدا، يعني مو فد شيء سهل. اثنين، احنا بالنسبه لنا اهم شيء، اهم نقطه عندنا المي ما جاي وصلنا بصوره صحيحه. ليش؟ لانه لا زراعه ولا ناحيه اثنينات المي. طبعا ناحيه مساله المي روح هسه من حضرتكم من تطلعون شوف الخروقات اللي صايره على المشروع، على النهر الثالث، من المشروع المي الحلو للنهر الثالث. احنا نقول للفلاح اللي هو من عندنا ما يستجيب لنا. ليش؟ لانه لاكو مثلا شاكوى، لاكو قانون، لاكو ماكو هذا الشيء. اثنين، تجي احنا هماتين غزتنا شغله ثانيه مال البحيرات مال الاسماك، هم جاي تاثر علينا. حتى بالصيف احنا مي شرب ما جاي يوصلنا. هاي شفت احنا حلالنا هذا الموجود واحنا قاعدين هنا ما عندنا مي شرب، ما عندنا. السائل امر للفلاح، الفلاح متاذي حيل متاذي، والله متاذي. اذا اقول لك احنا بالشاب حد الله وصلنا المال لحد المال اللي هنا، وبالتالي خلينا يشلعقون ما يفتح لنا سالونات. ليش؟ ومرات هسه يصير ازدحام، الا يخلون يصير ازدحام يخلون الفلاح يوميا يدفع له مليون دينار على السياره يطوفها. يوميا ياخذون عطل 50,000 دينار السائر. المختبرات معش يعني مو تعطل من المختبرات، احنا ما عندنا تعطل. المختبر ياخذ اجراء الصحيح. وهاي طبعا اول بدايه نشكركم على هيئتكم ان اللي وترفون بحالنا تنوعونا وتنظرون لنا. احنا شبه المعدومين، والله معدومين، ما حد يتنوع عنا. حتى قطعوا الراتب، قصوا الراتب، ما يفكرون بالفلاح شنو هو. ولا اتذكر يوم واحد جابنا بالطاري، الفلاح كلها عامه العراق مو بس احنا، بس يلا يحكون قطعوا الراتب سووا الراتب والفلاح معدوم. احنا انتهينا من هاي. احنا عندنا ما عندنا غير ذني زراعات، الله شاهد، غير هذا الزرع ما عندنا. والزرع تشوفها من 2003 احنا لحد الان ما مستفادين من عنده. هسه ناخذ بالشحين ونحصيد ونظل مطلوبين ثاني سنه، وكل سنه احنا بيعنا حلال وبيعنا. انا اللي حكيك كانت عند 2000 عجل، الله شاهد 1000 ذنيش باقيات 160. المفروض هم يرفون بحالنا يتنوعونا، يقولون ذولا ما استفادوا من 2003. شنو سووا لنا الطريق هذا طريق ما حد قاصه. هذا مي الله بدالك، لو ما هذا المالح احنا مدمرين احنا وحلالنا.